السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وباحوال طيبة يا ربي امين، وكنتمناو لكم السعادة ان شاء الله بكل احوال. المهم الخوت ما تنساوش ديروا معنا اشتراك ولايك، والله يجازيكم بالخير. المهم القناة عندي الثانية اللي كل نهار كنحط فيها الفيديوهات، رانا غنخليها لكم في صندوق الوصف هنايا في هذا الفيديو هذا. وكنشكركم بزاف كاع الناس اللي كدير معايا اشتراك وكدعمني، الله يجازيكم بالخير. حتى حنا راه كنديروا على السبب، الله يجازيكم بالخير. بلا ما نطول عليكم الخوت ونبداو على بركة الله، وشكرا لكم بزاف. والمهم حنايا الحمد لله هاد القناة حنا دايرينها. المهم هاد القناة هادي حتى هي راه كندير قناة الزواج، يعني كنحط فيها حتى هي الإعلانات بحال الأخرى. والمهم بلا ما نطول عليكم، وإن شاء الله نتسناو دوز المرحلة الأولى اللي غادي نبداو بها إن شاء الله، والله يسهل على الجميع. وكنتمنى لكم الخير إن شاء الله، والله يكمل على أي واحد باغي المعقول، الله يسهل عليه. نبداو بالمرحلة الأولى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من اليمين، يعني من دولة اليمين، أبحث عن زوجة شرعية، عمري 54 سنة، رجل أعمال، أبحث على بنت حلال تخاف الله وتحفظ على صلاتها الجميلة. يعني باغي شي أخت، يعني باينة تكون من المغرب، باغيها تكون كتصلي. والحمد لله يعني العمر ديالو 54 سنة. الرقم الواتساب ديال الأخ زائد 96 77 71 99 59 81، يعني الرقم ديال اليمن. الله يسهل عليك ويسهل على الجميع يا ربي امين. وما تنساوش الخوت ديروا معنا اشتراك ولايك، والله يجازيكم يا ربي. السلام عليكم، انا ناجية من مدينة فاس، 44 سنة، الطول ديالي متر 55، الوزن 52 كيلو، عازبة. انا كنت عملت عملية بالصدر، يعني بغيت شي راجل يكون متقي الله. والرقم واتساب ديال الاخت ناجية 07 02 44 36 21. الله يشافيك اختي ناجية ويشافي الجميع. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الله. راه حتى واحد الله يسر، الحمد لله. كل ضروري اي واحد فيما تسولو يقول لك مريض، المهم راه ما كاينش اللي صحيح، قليل. والله يسهل عليك ويشافيك يا ربي امين. حتى انت راه من حقك تزوجي ومن حق اي واحد يتزوج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يجازيك على هذا العمل النبيل. الاسم محمد، عمري 38 سنة، الطول ديالي متر و77 سنتيم، ساكن خارج المغرب، عندي عمل قار، الحمد لله. أريد زوجة من السيدة تكون تريد الزواج والمعقول، السن من 29 إلى 35 سنة. الرقم الواتساب 00 34 63 11 58 78 5. وجزاك الله خيرا والسلام عليكم. زواج إيطاليا، ماشي زواج إيطاليا يعني إسبانيا. المهم الله يسهل عليك أخويا ويسهل على الجميع يا ربي امين باش ما تمنيتي. الله يسهل عليكم ويسهل على الجميع يا ربي امين. وما تنساوش الخوت ديروا معنا الاشتراك واللايك، الله يجازيكم بالخير ويجازي كل واحد ناوي الحلال، الله يجازيه يا ربي امين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا من ورزازات، عمري 43 سنة، بغيت شي راجل ما يكون عنده حتى بلية، المهم يكون معقول ويخاف الله ويكون فايتني ب3 سنين ولا 4 سنين، يكون خدام وتكون عنده دارو. أنا بغيت شي ولد الناس يكون من المغرب ماشي من أوروبا، واخا يكون ساكن في العروبية ماشي مشكل، ويكون ظريف معايا ويكون ولد الناس، واخا يكون عنده الولاد ماشي مشكل. الرقم الواتساب ديال الأخت من ورزازات 06 48 63 31 95. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك أختي. وسمحوا لنا على الإجعاز هذا يعني في الصورة، يعني تيكون واحد الإجعاز. المهم ضروري بنهار راكم عارفين، المهم بنهار ضروري راكم عارفين كيكون شوية الصداع وشوية، سمحوا لينا بزاف. كنتمنى المرة لو ندير فيديوهات بالليل، المهم يكون ثقيل. المهم الخوت الله يجازيكم بالخير، ما تنساوش ديروا معنا الاشتراك، وحنا كنديروا جهدنا كنحطوا لكم الاعلانات. الله يكمل عليكم، خاص غير المعقول يكون. الله يكمل عليكم ويكمل الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.